خالتو راضية، يا راضية يا راضية، راضية عليك امك اختي يا راضية. سلم على خالتو راضية وقول لها كنبغيك بزاف. اي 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 اجي حبيت نسولك القرع بوزليغه، واش هذاك وجهك ولا سلفتيه؟ ادوي، واش هذاك ديك وجه الترمه اللي عندك سلفتيه ولا ديالك؟ شوهتو بالطونين يا ربعه الزوامل، عامل لك فيها الشيخو. يا هلا يا هلا يا هلا يا رفقي اللي كنتسنى بارك تدخل الجامع بالزبويه ديالك السي الرضواني. ادوي ايه السي ردي اللي كنا كنضربو به المثال. انا بعدا كنت كنضرب به المثل هنايا في اوروبا، كنضرب بك المثل اخويا. ادوي ما حشمتيش، قرانك شابرين القران وكيرتلو ترتيل وكيقراو القران وكيستغفروا ربهم، وانت شابر ليا التليفون. قول لها كنبغيك، انا كنبغيك اخالتو راضية، انا كنبغيها. ما جبرت ما نقول لك، بغيت نقول لك واحد جوج الهضرات وما جبرت ما نقول لك، ما جبرت ما نقول. تسالت لي الهضرة وبقيت بلا بالابرات. يا ودي يا ودي، قال لك الشيخو علاش انت مخلي ديك اللحية؟ علاش ديك اللحية؟ علاش دابا ديك اللحية؟ علاش ديك الشنايف منفخين بحال الحتشون؟ علاش ديك اللحية عامله في وجهك؟ علاش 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 زعما المظاهرات؟ الشيطان مخبأ في رداء الملاك، ياك ياك اصحاب اللحية، ياك القرع بوزليغه، ياك. واش غنقول لك، نعلة الله عليك صبا صبا الى يوم الدين. انت راه خصهم يرجموك، انت خصهم يديوك للكعبة لمكة المكرمة، حاشا يديوك لمكة المكرمة، انت خصهم يطلعوك للسوق للسوق بالدلالة ويبقاو يتوطو فيك يتوطو فيك ويرجموك بالحجر حتى تموت راجما. انت خصك تموت راجما، لان الشيطان اللي هو الشيطان وجرى عليه الله سبحانه وتعالى من الجنة، وما دارش اللي كديروه نتوما اصحاب اللحية. قال لك اللحية راه الحمار وعنده في زبو، استغفر الله العلي العظيم، شتي الحمار وعنده اللحية في زبو، الحمار وكيحشم عليكم وانتوما عاملين البورديل. هي يا ودي يا ودي، وعاد ديك العيلة مشخطنا لي ديك الوجه. هاي شنو هاد الموضوع؟ شنو هاد الشو هاد؟ شنو هاد الشو هاد؟ العيلة ستيتو عندها واقيلا 9 سنين ولا 8 سنين العكار. ويلي ويلي ويلي، وحق الناس قال لك الناس الشمال راه خرجنا لها طيطي، لا بالفقهاء ديالنا لا بولادنا لا بحنايا، كلشي قحاب كلشي قحاب. فيما تفتش على شي واحد جبرة قحبه، تفتش على الفقيه تلقاه زامل، كلكم سلعه واحدة، سلعه واحدة، سلعه القحوب، سلعه القحوب. تو الله يخليها سلعه، الله يخليها سلعه. شفتي انت ما غنقصرش معاك الوقت ديالي، الكلام ديالي ما غنقصروش معاك. السلعة الدل بحال ديك الراس د الجماره تما قرع بحال البشون د الحماره واللحية في وجهه. كنبغيك راضية، كنبغيك راضية. تفو كي اسكو انا كتعطيوني اسكو. انا شتي نتينا اللي بحالك نتينا كيغيلفني كيغيلفني كيغيلفني. قال الله قال الرسول، ملي توقف حدا استغفر الله استغفر الله والضحك والنشاط وما نعرف شني، وانتم يا الفاعي يا الفاعي مطوين على 7 يا الفاعي. باز اختي باز، كاملين بيكم كاملين بكم سلعه خامجه، سلعه واحدة. شفتي لا ديك الفقهاء، لا ديك اللي كيصليو في الجامع، لا ديك اللي كيقيموا الليل. اش كتقيم نتينا؟ اش كتقيم؟ كتقيم زباكه؟ اش كتقيم؟ اش كتقيم الخنز؟ شوهتو بينا شوهتو بينا شوهتو بينا بزاف على هاد الشوهه بزاف. اوه او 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 باقي الراجل عادي نتسناوها منو، نتوما دابا بالحي وكنقولوا كتحشموا وكتصليو امام الناس وقال الله واستغفر الله وربك وانتم كتضربوا غير من تحت. اشوف الباشا، شو هاد الشعب هذا اللي كتفرج فيه كامل، شوف اختي ما يبقاش يغرك المظاهر. شتي هاد الفقهه، شتي شنو كنعمل الفيزازي العام اللي فات؟ ياك تفرجتوا في الفيزازي، السيد قال الله قال الرسول ومشى يخرج جوج باب الفاتحة وجالس كيضرب لها الترمه، وفي الاخر كيقول لك انا باري منها. كتسمعوني؟ شتي هذا راه بحالو بحال الفيزازي كاملين، مشتي لا الفقهاء كاملين. اختي ما تثقيش ليا في الفقيه، انا كنبقى مصدومة في ديك العائلات اللي كتقول لك السي الفقيه عاش السي الفقيه. اسيري الكلبة سيري عاش، عاشت صحتك وعاش. وعاش سيدي ربي الحبيب، الله يسهل علينا ويتوب علينا. اما هاد الشياطين هادو ما بقى فيهم ما يتعجب. انا والله ما نقصر عليك ال tiempo ديالي، انا ما نقصرش عليك ال tiempo ديالي، ولكن انا ملي كنشوف شي حاجة خارجه الدروه كنهضر عليها. انا ما كتهمني لا نتينا لا القواد اللي يجي معاك، لا القحبه اللي تجي معاك، لا الزامل اللي يجي معاك، لا حتى شي واحد. انا بلا ما تبقاو تبانوا لي دابا كاع صحاب اللحي غيبانوا لي في الكومنتات يبقاو عليا ونعرض الله عليك ارجموها ارجم، وسير رجم امك الكلب، شتي امك سير رجمها. اما انا بزاف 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 عليك، انا شي انا بزاف عليك، انا حاشا توصلني انايا. انا باقي انا ما كنتخباش، انا في الماسكارا انايا، انا ما كنتخباش. انا بغيت نمشي نعمل هيدا كنمشي نعمل هيدا، انا ما شغلو فيا حتى شي ولد القحبه انايا. انا بغيت نمشي نعمل auto-stop غنمشي نديرو. عندك مشكل معايا خويا؟ لا غاقول ليا واش عندك مشكل معايا؟ ما عندكش مشكل معايا؟ ايوا parce que انا je suis avec plaisir، عارفاك ما عندكش مشكل معايا، وما عنده علاش يكون عندك المشكل معايا، سمعتيني؟ لان انا كنقول اللي كاين، انا ما كنتخبعش في الماسكارا. بعلي انا قدام الناس استغفر الله وقال الله وقال عبده وقال رسوله وقال وقال، وكنضرب من التحت لتحت بحال الفا. Vale ou no vale mi amor، mi amor. عرفتي شنو نقول لك الاخ الرضواني ولا القلواني ولا السعداني؟ بلاتي صور من عندي انايا، ها هو ثم ها هو ثم ها هو، انت وديك الراجل. Vale ou no vale mi amor، vale vale. ما تبقاوش تعملوا لنا فيها الفقي برقعه، vale. حنا راه بغينا المعقول، حنا بغينا نيشان نيشان. كنت كيحمقك تضرب الطوابي نقولها، تبقاوش تكذبوا علينا. علاش كيعجبكم نتوما دابا؟ انا ما عرفتش علاش هاد الشعب الموسخ كيحمق ويضحك على المغاربة. ما عرفتش علاش كتبغيو تضحكوا على الشعب ديالكم، كتبغيو تضحكوا على ولاد البلاد النيت. قول بلي راك نسوانجي كتحب النساء، حيت شو انا نقولها لكم سبحان الله، كاع صحاب اللحي ولاد القحاب، شي كاع صحاب اللحي واللي عنده شي زليغه فوق راسو ولا شي قرع شي ولد القحبه، انا كرهتهم. شي صحاب اللحي كرهتهم، كنقولها ونعاودها، انا اللي او عامل اللحية ها هو، ها هو خويا، ها هو جلس عليه، ها هو ثم ها هو، ها هو يا ولاد القحاب، ها هو. حيت نتوما زوامل زوامل يا اختي، ما عرفتش علاش ولد القحبه كتجبر عنده المرا بحال النواره في الدار، المشموم المغموم، طيب له تسبلو كيلوطو خانز، تقشرو هيدا خنزين، سوتو مارجه، تصبل ليه وتكبط ليه وتصمت ليه وليداتو وهو يمشي يفسد، وعاد باللحيه عاد. انا ما فهمتش علاش ويجيو يقول لك انتينا لبسي الخمار وانتينا لبسي الديرة وانتينا ديري وانتينا فعلي، وهو كيمشي يقحب. علاش؟ علاش الفقيه كيصلي في الجامع كيأذن الله اكبر الله اكبر، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، سر الله يقيم لباباك الراس يا ولد الحرب، استغفر الله عفوا، الله يقيم لباباك الراس. كتقول قامت الصلاة، نسينا قامت، فين قامت الصلاة ولد الحرام؟ فين قامت الصلاة الشلابي؟ اسركت الكيف، ازرعت الكتان، فين هي قامت الصلاة؟ واستغفر الله العلي العظيم. كنت غنقول لك واحد الكلمة، قام هذا كما كنقولوا حنايا بلا ما خاصة الهضرة في الايات في الكلام ديال الله سبحانه وتعالى، بلا ما خاصة الهضرة. قامت الصلاة ياك، قامت الصلاة. تفو، واش غنقول لكم؟ الله ينعل اللي ما يحشم، هذا ما نقول. ايوا اختي انتي نوضي تقعدي، نوضي تقعدي وبركة ما تبقاو، سيري خوديه من خوديه كيبيع الحشيش. وما ننصحكش باخواني، حيت الاخوانيين كيضربوا من التحت للتحت. سمعتيني يا حبيبه ولا ما سمعتينيش؟ واش سمعتيني ولا ما سمعتينيش؟ انا ننصحك خوديه قمار، خوديه زامل، خوديه دلال، خوديه بياع، خوديه حشيشي، خوديه سكيري، خوديه، وما تاخديهش سني، سني بني، السنة والبنه. ايه يا ودي السنة، ايه يا ودي. قالوا انا الزمان قال لك ملي تشوف السني رجع بني عرف باللي كان تقحبيني. ايوا هو هذا اختي. اش غنقول لك؟ انا ما جبرت ما نقول لك الخاوه، اللي غنقول لك نعلة الله وعليك صبا صبا الى يوم القيامة. هادشي اللي غنقول لك. يلا. قودوا عليا. إيه تركت السنة والبنه والقحوب والقلاوي. تفو، ريحتكم خرجت لي من التليفون. قودوا تفو، الله يخليها سلعه.